الخفاق أخضر يحمل النور المسطر رددي الله أكبر يا موطني موطني أن عشت فخر المسلمين عاش الهليل للعالم والوطن زارعين للمجد والعلم أهني مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عزيز حفظه الله وسيدي الأمير محمد بن سلمان ولي العهد حفظه الله وكل عام وهم بخير وكل عام والوطن بخير ودام عيدكم. أتقدم بالتهنئة لسمو سيدي الملك سلمان بن عبد العزيز ولي عهد الأمين باليوم الوطني وكل عام والوطن بألف خير. كل عام وسيدي الملك سلمان بألف خير وسيدي ولي العهد والشعب السعودي بألف خير والوطن بألف خير إن شاء الله والله يديم علينا نعمة الأمن والأمان. كل سنة وطني واقف ضد الحاقد والنجس اللي راح ينكتم صوته في السعودية عندنا كل سنة والوطن شعب واحد ملك واحد محمد بن سلمان الله يطول في عمرك عامي هذا راح يزدهر والسعودية راح ترتفع بإذن الله والنهاية الله يعطيكم العافية ويطول في عمر ملكنا. أهنئ والدي خادم الحرمين الشريفين وأهنئ سمو سيدي ولي العهد وسمو سيدي وزير الداخلية وكل عام وأرضنا ووطنا بألف خير وعيد سعيد على المملكة العربية السعودية بمشيئة الله. 87 عام من الأمن والأمان الحمد لله على نعمة الأمن والأمان وهني كافة الشعب السعودي على حلول اليوم الوطني 87 وأهني بالأخص سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمير محمد بن سلمان. أهنئ الشعب السعودي بأكمله باحتفاء باليوم الوطني اللي سوف يباشر يوم الأحد القادم وأهنئ خادم الحرمين الشريفين سلمان بن عبد العزيز باحتفاء باليوم الوطني ومحمد بن سلمان آل سعود باحتفاء باليوم الوطني والشعب السعودي بأكمله. Happy Saudi National Day.